كنتش ما عمرني توقعت انني غادي نحلم شي نهار غادي نلقى هذا الرقم هذا. ترى salaire ديال شهر هذا، راه كنخدم 30 يوم انا يلاه كنشد انا، ولكن باش نلقى 375 اورو في commande وحده راه شي حاجة اللي بزاف. زعما شكرا لكم بزاف، يعني كل ما التعاون ديالكم وصراحة ال support اللي شي حاجة اللي واعرة بزاف. شكرا للناس ديال راس الخيط، شكرا حتى للناس اللي يعني اللي كانوا كيديروا les commentaires، شكرا لهم بزاف على التشجيع. راه لحد الساعة باقي انا ما متصورش ان راه متوقعش ان غادي تكون commande وحده فيها 8 ديال les products ما شاء الله بهذاك الرقم، راه شي حاجة اللي كبيرة كبيرة بزاف. هذا بحد ذاته راه انجاز وانجاز كبير. شكرا لكم مرة اخرى.